سمحوا لي البنات تقطع لي الفيديو. هذا ما كان البنات، ما عندنا ما نديرو. نمشيو على بركة الله البنات. عندي هنايا ربعه ديال الكفتة، عندي هنايا جوج معالق ديال الطحينه البنات. ما يلا دخلت من الزنقة وما عرفتش واش ما عنديش مايزينا ولا ما عنديش، غنصايبو بهذا. عندي هنايا واحد جوج فليفلات مقطعات حيت ما تتاكلهمش ليا بنتي هكا، اللهم نقطعتهم وغادي نديرهم مع الكفتة وهذا ما عليناش. عندي هنايا جوج خيزوات محكوكين ها هما. عندي هنايا البنات عندي العطريه، عندي واحد شوية ديال داك ديال الدجاج، غير شوية، شوية الابزار، شوية ديال الزعتر غير شوية، وشوية ديال الملحة، شوية الابزار، شوية ديال الثومه غبرة، شوية ديال الملحة الصينية البنات غير شوية. عندي شوية ديال الشكنجبير غير شوية، وعندي شوية ديال راس الحانوت حيت ما عنديش الكوزه، وهذا انا مصايبه على يدي البنات، شي نشاركو معكم ان شاء الله فيه الكوزه. عندي هنايا هذيك لازانيا، ها هي البنات سلقتها وعاد حطيتها، سلقتها من ديك الماركة المزيانه البنات. عندي هنايا fromage râpé تاج، ها هو تنحكو انا وكنديرو في الفريغو وتنخليوه كما بغيتو كنجبدو البنات. عندي هنايا البنات يطرو ديال الحليب، هانتوما كتشوفوا عندي يطرو ديال الحليب هانتوما. وعندي هنايا la crème fraîche البنات، هادي ديال فرنسا ماشي ديال هنا، هي باش غنخدم فهمتوني. زوينة البنات غزاله والله الا فينا جربوها، وانا ما عرفتش ممكن نحط هادي ولا الله اعلم ما عرفتش، المهم ما عليناش. نمشي البنات ان شاء الله باذن الله، انا مع كل شيء غادي نمشي نصايب la sauce béchamel البنات. la sauce béchamel كنديرو طرة الحليب، كندير جوج معالق ديال معلق، ديروا نتوما حيت الطحين انا ما كنديرش معاه، ديروا معلقه ونص تشوفوا la sauce، حيت ما خصهاش تجي قاصحة وما خصهاش تجي بينه وبين البنات جارية شوية، ما تكون جارية ما تكون قاصحة صافي. وغادي نلوح هاد العطريه كاملها وان شاء الله نطيب الكفتة مع الخيزو ومع الفلفله. والبنات سمحوا لي ما حطيتش الثومه، وجوج دريسات ديال الثومه مع واخا درت الثومه غبرة هي، ولكن نديروا جوج ريصات ديال الثومه، سمحوا لي ما حطيتهاش. وغنطيبهم ان شاء الله مع الكفتة، وغنرجع معكم ان شاء الله باذن الله يا ربي باش نقدمها معكم البنات. انا رجعت معكم باذن الله يا ربي. هانتوما انا طيبت الكفتة ها هي كي جات. والبنات سمحوا لي درت قلت لكم جوج دوك ديال الدروس ديال الثومه، جوج دروس ياك، واخا درت الثومه غبرة، وواحد نص كاس ديال زيت العود ياك. وباش كان ندير هذيك شوية تما، شوية في الكفتة وشوية في la sauce béchamel، ها هو انا صايبته ها هو. دابا نمشيو على بركة الله نحطو لازانيا البنات. ضروري خصكم ديروا شوية ديال la sauce لتحت باش ما تحرقش لكم البنات صافي. البنات يد كتصور ويد خدامه، جاتني سخونة البنات. ها انتم نمشيو ان شاء الله على بركة الله البنات. ناخذ بيديا ولكن سخونة، كيعجبني نخدم بيديا البنات انا. واخا نمشيو ان شاء الله باذن الله ناخذ تاني la sauce ال béchamel البنات باش تقدر تقدني، ونمشيو عند ال fromage râpé. هانتوما زوينة البنات هاد الفرماج غزال تبارك الله، تاج فن والله العظيم. زعما اللي خسر اللي حط فيه فلوس وما يندمش على هاد الفرماج هذا، ولكن تاخديه من بلايص مزيانين الكبرى باش تعرفي راسك راك خديتي بصح نيت التاج. راه حيت كيجيبوه بعض الوحدين كيبيعوه يديروا فيه التصويره ديال ان ما راه التاج، هو راه ما تاج ما والو. من احسن الواحد يمشي يشريه بيدو من بلايص زوينين بحال كافور بحال مرجان، تقني من راسك. خديت انا كره البنات ملي بغا يدخل رمضان باذن الله، خديت كره وانا درتها حكيتها النص ديالو كله حكيته البريوات د الفرماج ود les épinards ود نتوما مالي الخير. المهم نوعت البنات بريوات د الروز بريوات كلشي الحمد لله، هذوك ديال الخليع نوعت شوية شوية الحمد لله. اللهم ان شاء الله الله يجعل سيدي ربي غير الله يعطينا صحيحتنا. وهذا ما كان البنات، والهنا يخطيكم. الله يرزقها الصحة البنات، وتنطلبوا من الله سبحانه وتعالى الله يفرجها على فلسطين. والله الا كيبقاو فيا وحق الله العظيم، الله يفرجها عليهم، الله يفرجها عليهم البنات. والبنات كديروا هذا الشيء وانتم من تاسالوا كلها لازانيا، كيبقى لكم غير الفوق. سمحوا لي حيت يد كتصور ويد كتدير داكشي، علاش ما عمرتش الجناب، فهمتوا؟ دابا نمشيو عند الفرماج ان شاء الله. نتوما كندير طبقه وكنرش الفرماج، كندير طبقه وكنرش الفرماج البنات، باش نحسوا البنات بان ما كتاكلوا لازانيا. والله الا خرجت باش نمشي نجيب les épinards، كيجيو les épinards مع ال saumon زوينين البنات. باقا عندي لازانيا البنات الهيف هذا ما قداتنيش هادي، غنمشي نجيبها. غنقطع عليكم هانتوما باش نديرها من الفوق. بقات عندي couche واحد، ندير هادي من الجنب هنا باش يجيني هذاك عامر. كنتي مع كنهضر، داكشي علاش كيعجبني انا نهضر وهذا كنهضر وسميتو. باقا عندي لازانيا مسلوقة البنات. كنشد البنات الموس، سمحوا لي ما حطيتوش حدايا. كنشد الموس، كديروا الطق، كتقبوها باش ديك la sauce البنات تخرج، باش تطلع عند الاخرى. صافي نجيب la sauce، نجيب هذيك لازانيا باش نغطي. دابا نكمل هاد ال couche. بعيدة عليا كاينه فوق الفران لهي، نمشي نجيبها البنات. غادي نكمل معكم. الله يفرج على الفلسطينيين يا ربي، تفرج عليهم. والله العظيم الا كناكلو ما كدوش لينا الماكلة، حنا كناكلو الماكلة وما مساكن هما لا اله الا الله. الله يفرج عليهم يا ربي، الله يا ربي تفرج على خوتنا فلسطينيين. صافي البنات شنو باقي ليها نتوما شفتوها، غادي نديرها ان شاء الله. غادي نمشي نجيب لازانيا الاخرى نغطيها وندير لها la sauce والفرماج من الفوق، حيت صحابنا قلتني ساعة ما قداتنيش، وندير la sauce من الفوق ونغطيها بالفرماج. وانا معكم باذن الله يا البنات. سلام البنات، هي هذه لازانيا انا جبتها من الفران، ها هي ما نقطعهاش البنات باش نحطها صحيحه. وبصحتكم وبراحتكم، بالهنا والشفاء ان شاء الله وطولة العمر. ايوا البنات هي هذه غنحطها ان شاء الله في الفطور، هي وشي حاجة نصايبو دايرين الحمد لله حريره دايرين، غادي نديروها سميتو صافي تشهيناها لازانيا وصافي. ايوا بصحتكم البنات معانا، والهلا يخطيكم علينا، وما تنساوناش من j'aime ومن abonner ومن الجرس، والهلا يخطيكم عليا البنات. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وفطوركم بالصحة والراحة لفطوركم البنات. باقي يلا.